المطر، ما دير خير ما يطرى باس. ومن اشهر الكتب ديالي هو قشقاشه مولاي المدني. والكتاب اللي لقى اقبال كبير من طرف النساء هو كتاب مصاب واحد العتله نعطي الراجل قتله. واخر اصداراتي هو هذا الكتاب، هذا هو عبارة عن سيره ذاتية مستوحاة من الحياة اليومية ديالي تحت عنوان حياة كلب، عفوا طفولة كلب. كنت متردد انني نوضع هذا العنوان هذا، بحيث انني كنت باغي نسميه كيف تربي ابنك ب0 درهم من نهار تزاد تيخوي البلاد الرقاده مولاي بوشعيب. حيت انا كابر ب0 درهم. هاد الشطر الاول في هاد الدفتر كندوي على يوم الازدياد. قال لك نهار كيتزاد الدري كيتزاد برزقو. فعلا نهار تزاديت جمعت شوية الرزق من الزروره. جا الوالد ويدير لي ميسة. الساعة لقى الوالدة دات منهم 2 روندات، وانا بقيت ساد حبل بونت. والمشكلة ما كيخسروش عليا الفلوس، تا من الحوايج كنلبسها اللي صغارت على الوالد. وعرفتي ملي كتلبس شي بياسه ديال الوالد تقول كتغني الراب كلشي كبير، ومني كتجي تدوي كتقول لك امك اسكت بحرات كبير فيهم. والناس كيكبروا في الفيلاج وحنا كابرين في حوايجنا.